वालेकुम दोस्तों, आज हम सूरह बकरा आयत नंबर 236 से लेकर 239 तक पढ़ेंगे, बल्कि सफ़े के आखिर तक पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइन तल्लक़्तुमूहुन्न मिन क़ब्लि अन तमस्सूहुन्न वक़द फ़रضतुम लहुन्न फ़रीज़तन फ़निस्फ़ु ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، वक़फ़ की हालत में عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. चलो दोस्तों रवांगी से पढ़ते हैं। وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।